خبرتني شو صار معك. ما تزعلي، والله جربت، عن جد جربت، بس سلمى مصرة ترد الورثة لجهاد. حلو، حلو كتير. معناته ما استفدنا شيء. خلص انت اطلع من الموضوع. هلا قصة الورثة ما زبطت، بس سلمى بنت حلوة ومرتبة وبنت عيلة عم فكر. عم بتفكر؟ شو عم بتفكر؟ لتكون عن جد حبيتها؟ معناته ما كنت عم تمزح لما كنت عم تقلي حبيتها على التليفون. شو؟ ها؟ انه مش حبيتها حبيتها، بس خطرت ببالي فكرة انه خليها تبيع الاتelier ونفتح شيء لإلي ولإلها. اصطفل اعمل اللي بدك اياه، انا مني وعلي طلعت من الموضوع من اساسه، ما بقى يعني لي. ليك فادي، خليك على السمع، لانه يمكن بعوزك بشغلة تانية. انا حدك.